السلام عليكم، حياكم الله. معكم رغيد جمال من صفحة الكابتن. اليوم بنوريكم طريقة كيف تركب أي كامبيو على أي محرك. طبعا قد تكون السيارة دفع أمامي، يعني نظام المحرك بالعرض، أو إنه دفع خلفي المحرك بالطول. يعني بالنسبة لي أنا خدمتها على الدفع الخلفي بس، لكن هي نفس الطريقة تمشي. طبعا هي أهم نقطة وأول نقطة، امتى نحتاج نقص الكركاسة ونلحم، وامتى نقدر ندير الوصلة اللي هي الخليج يقولها بليتة او ادابتر. امتى نحتاج ندير الوصلة وامتى نقص. اول حاجة، انا نفضل الوصلة. علاش؟ لانها اسرع، وحتى كان فزدت عادي تدير واحدة تانية تكلفك من 100 برا لل500 لل600 على حسب السمك متاعها. بس القص واللحام قد انت تخسر الكامبيو. ف يعني ديما حاول انك تخدم وصلة قبل ما انك تقص. لكن لو انك انت اضطريت بتقص وتلحم، هذا لما فر منها زي ما يقولوا. طبعا تو زي مشروع المازدا اللي ركبت لها محرك الماكسيما هذه اللي فاتت، انا درت وصلة. نرجعوا المحرك اللكزس اللي ركبته على الزد، اضطريت نقص ونلحم. فمش أنا اللي نختار، الظروف السيارة هي اللي تختار. أول نقطة نشرح لكم أنا أمتى نقدر ندير وصلة. يعني أنا حاليا نقدر ندير وصلة مثلا في مشروع سيارة زي شني. نجولي كامبيو زد مثلا زي هذا كامبيو زد، هذا للبيرينو البينيون هو تمام، نقولوا له البيرينو احنا. لو كان بارز زي ما نقولوا زي توا، شوف قداش بارز. تو هذا وجه الكامبيو، شوف بارز قداش بارز، حاجة 2 سنتي. أنا نقدر ندير وصلة في الحالة هذه. ليش؟ لأن أهم نقطة عندي شن هي؟ إنه السنتر هو هنا في كشانيتي هنا، وين يجي في الكولو زي تو. هو رتل كشانيتي هذا أهم حاجة. البنيوني هو يرتكز على الكولو هذا. لو إنه ما لحقش طول، أنت هتخسر الديسكو فرسيوني، هيتكسر وهينضرب الكامبيو. يعني ضروري ما يكون فيه مركز. طبعا بعض الكامبيوات، ومش بعض، هو نادر، زي مثلا كامبيو الاف جي محرك ال40، لما جبت كامبيو عادي جاي للبيرينو من قدام ما يرتكزش على كشانيتي حر، لانه هو البيرينو مصنع من الاول انه مش محتاج كشانيتي من قدام. فباقي السيارات كلهم ضروري منه. لو كان للبيرينو طويل زي توا، انا نقدر ندير وصله، او انه كان الكولو بارز. مثلا تو زي محرك الماكسيما الكولو بارز القدام على الوجه، ريت هذا وجه الكامبيو، هذه المرايا احنا نقولوا لها. لو كان الكولو بارز القدام، بحيث اني لو درت وصله وجيت حطيت الكامبيو والحق الكشانيتي هذا، انا ندير وصله. في الحاله هذه ندير وصله وتمشي معاي 100%. نشرحوا طريقة صنع الوصلة. طبعا هو في العادة يصنعوا فيها، في الأجانب يصنعوا فيها ياخذوا في البلاستيك الشفافة. هو هذا بلاستيك شفاف. طبعا هذه أول وصلة نصنعها زمان، صنعتها لكامبيو النيسان باترول، لما نركب لها محرك الثمانية متاع التويوتا، سواء ال1 يو زد ولا ال2 يو زد. الفكرة انك تاخذ المرشة هذه وتجي تحطها على المحرك زي تو مراي، وتصنع لها نقطة ارتكاز. طبعا هذه كانت مكان كشنيتي الكولو، فكنت انا حاط بوك لهنايا. بعتالي نجي نشوف نقب هيك شفان، وبعتالي ننقبهم. بعتالي نفس هالوصلة هي نعرف السنتر وين، نجي نحطها على الكامبيو وناخد منها نقب. يعني ناخد نقب زي ما تلاحظوا فيها مجموعة نقب، هذا جزء منهم للمحرك وجزء منهم للكامبيو. انا الطريقة هذه خدمتها في البداية. بعتالي بديت نخدم بالاوتوكاد، ناخد في الكيالات ونقصها بلازمة زي تو. هذه حديدة بسمك 6 ملي. هذه شنو وظيفتها؟ هذه قاعدة عندي في الحوش، وقت نبي نصنع وصلة طول ناخد نحط الحديدة هذه وندير لها طقات الحام من الجناب، ونجيب الوصلة الأساسية اللي بنخدمها بعد ما نقص المنظر الخارجي، ونبدأ ننقب ونخدم الضواتي. طبعا هذه متاع شني؟ هذه متاع ما كامبيو نيسان ومحرك التويوتا. سواء تحط محرك تويوتا على كامبيو نيسان، او انك تحط كامبيو نيسان على محرك تويوتا. فالعكس نقدر نخدم بها هيك ونخدم بها هيك على حسب الضوات. باهي
هذه النقطة الأساسية متاع قلنا في حالة إنه نخدم وصلة. بقى أمتى نحتاج نخدم نقص ونلحم. نقص ونلحم في حالة ما يلحقش للبيرينو، مثلا زي كامبيو البيم. هذا كامبيو البيم محرك 6 سواء 20 23 25 28 30 كله هيك زي بعضهم. شوف إنه كيف أقصر. هذه المراية. أنا هذا لو درت عليه وصلة تاني مش حيلحق، أكيد إنه مش حيلحق. ليش؟ لأن الكل شبه مساوي هنا. فالفكرة إن شنو نضطر نقص ونلحم. طبعا كامبيوات البيم هم في العادة يتحملوا والجير ريشيو متاعهم عالي، يعني مفصل مارشات طويل، فملاح في الدرفت. في العادة الكامبيو هذا يعتبر رخيص جدا جدا. يعني في ليبيا ممكن الكامبيو العادي هو ممكن من 80 لل 150 لل 200 بالكثير تشتريه كامل الكامبيو هو، وتقدر تدير بيه اي بروجكت. يعني انا متأكد ان الكامبيو هو يتحمل حتى محرك 8. تمام. تو احنا نجول للنقطة الأساسية، القصان واللحام. باش تقص وتلحم لازم تصنع الشبكة. هي الشبكة زي هذه الشبكة تصنعها. كيف تصنعها الشبكة هذه؟ تجيب مثلا تجيب مثلا هذا هي متاع كامبيو تويوتا، محرك تويوتا 8، ونقدر نركب له شو اسمها كامبيو نيسان اللي هو متاع الزد. تمام. الوصلة هي صنعتها كيف؟ اني جبت كامبيو تويوتا مسنترته بالضبط وصنعت عليه الوصلة. تمام. بعتالي الكامبيو رديته. الوصلة هذه شنو ولت عندي تويوتا معدلة 100%. باهي أنا لما نقص كوركاسة تويوتا ونقص كامبيو نيسان ونقص له نجيب له وصلة كوركاسة تويوتا زي توا مثلا زي الوصلة هي نجيبها ونركب عليها الشبكة هذه، ولما نجي نحطها زي توا قبل عملية الحام. تو هذا كامبيو ملحوم. قبل عملية الحام نجي نلقى انها ترد لي الوجه بالضبط، لاني نيش صانع صبانوطي زي توا في المقاس 100 موت. شوف هنا كيف يعني نحرك فيه بيدي وهذا راو لحم وكل شيء. الوصلة هي تضمن لي انه الكامبيو يرجع تمام، وبعدين نفكها الوصلة تو هي راكبة بالضوات. تمام. يعني اول حاجة مثلا تو هذا كامبيو بإم، هذا كامبيو زي هذه وصلتها الاولى اللي قصيتها. انا الكامبيو هو باش نديره كامبيو 8 اول حاجة نصنع الوصلة هي. تمام. الوصلة هذه باش نصلحها نجيب كامبيو 8 متاع بإم سليم، ما فيش اي مشكلة، مش حنفسد فيه ولا ندير فيه حاجة. نصنع به الشبكة تتكون من ما تنقولوا هذا صبانوطي مقاسه بالضبط 15 ملي اللي هو يرتكز على البنيوني بالضبط. بعتالي هذه طرف لاميرا تخدمها بلازما ولا كيف ما تبي، قصان عادي جدا. ان نركب الصبانوطي بعتالي نخدم الشبكة زي تو. نتأكد انه اثناء عملية اللحام نتأكد انه يلف للبيرينو تمام. بعتالي خلاص الكامبيو 8 ما عادش عندي به لزوم نرده لصاحبه. تمام. ولت عندي الشبكة هذه اهم حاجة. بعتالي شو نجيب انا؟ نجيب شو اسمها هذه كوركاسة كامبيو اوتوماتيك متاع بيم 8. اني هذه هي اللي حنقصها حنستغلها باش نلحمها زي هي. تو هذه هي نفسها هنا. انا كيف صنعتها؟ اول حاجة نجيب الكامبيو الاساسي اللي هو الكامبيو زي هذا باش نخليه زي هذا. نجيب طرف مراية، نجيب طرف رخامة مثلا تبدا مساوية او سيراميك او حاجة مساوية بالضبط، نوقف الكامبيو على وجهها زي توك. تمام. بعدها نجيب حاجة حجمها ثابت مثلا زي ما نقولوا حكة الزواقية، هذه مش مرجعية لكن للشرح بس. بعدها نجيب قلم يكون مستواه ثابت، يعني ما فيش مسافات. نجي نثبته ونبدا نرسم طبعا بطريقة مساوية. طبعا انا بحيث انه شني يولي عندي خط دور داير مساوي. ليش؟ لانه الكامبيو مرتكز على ارضيه مساويه والحكه هذه تتحرك معها لنفس المستوى والقلم مساوي. فانا حنضمن المسافه زي ما نقولوا لو كان الارتفاع هذه 8 سم حنضمن اني رسمت خط مساوي الدور داير 8 سم. بعدين نجيب
ديسك قصان الالومنيوم، ديسك رقيقة، هذه رقيقة هي هذه قصان الالومنيوم. ونلبس كمامة اثناء عملية القص، ضروري من كمامة زي هذه او حتى حاجة افضل، لان الغبرة متاع الالومنيوم قوية. تمام. نقص تجي القصة زي توا، تجيني القصة مساوية ونظيفة جدا جدا جدا، نكي شوية دقة وتمشي الامور. هذه كركاس كامبيو زي هذاك مقصوص. تمام. بعتالي نقص نفس الكيفية، نقص الكركاسة متاع الكامبيو اوتوماتيك، نركب فيها الشبكة، نحطها نركزها في مكانها صح، ونعرف الكامبيو كيف واقف، هذا هيك اتجاهها، ونلحم. طبعا هو اللحام هذا ما نقولكش بنسبة 100%، في كامبيوات احسن، غير انه في فرق في المسافة، فهو ملحوم 3 مرات، ملحوم داخل وبعتالي ملحوم عليها زي طرف الاميرة هيك من جهتين، وملحوم من الكامبيو حتى من داخل الكامبيو ملحومة زي تو. ان شاء الله يعني من ناحية التحمل باذن الله تتحمل، يعني مش هيكون فيها مشاكل، وان شاء الله خير، ان شاء الله خير. زي تو هيك ولا عندي كامبيو 8. كامبيو 8 هذا متاع البيم اقل شيء حقه 2500 اقل شيء، وهو تشتري كامبيو وتقصه وتلحم وتدير ما تكلفكش حتى 600 دينار او حاجة زي هيك يعني. ان شاء الله نكون شرحت يعني شرح واضح، ممكن نكون ندوي بسرعة، لكن اي حد يعني الفكرة عنده نية كان يخدمها او قاري على الموضوع او يعني خادم بايده حيحس كلامي، يعني ممكن لو انا نسيت اي نقطة هو اكيد حيتداركها. طبعا انا حاجة واحدة بس، البلاستيك هذه خدمتها وكل شيء كويس كمبدئيا، لكن ما فيش خير من قصان بالكمبيوتر والنقاط بالكمبيوتر، تاخذ كيالاتك صح وتقص بالكمبيوتر. لو ما عندكش يعني امكانيات تخدم بالاوتوكاد ولا بالسكتشاب ولا برامج زي هذه، فبتضطر شنو تخدم بيدك، يعني زي توا متعبة شوية، لكن لما تخدم وصلة زي هذه تمت خلاص الموضوع، يعني ابسط من البساطة. طول تجيب حديدتك وتبين عليها وتنقب طول. والوصلات زي هذا ما تواني عندي، هذه هي تخدم على كمبيوتر تويوتا وكمبيوتر نيسان وكمبيوتر مازدا، مجهزة ل3 سيارات معدلها. وعندك هذه البيم شو اسمها، البيم المحرك 8، وحنعدلها الوصلة لكمبيو 5 بحيث اسف 6 طول، بحيث ان مرات نضطر نركب كمبيوها في كمبيو تاني، فحنستفيد منها القصة وكل شيء، الوصلة تقعد يعني. اهم حاجة تبدأ مسنترة زي تو. سامحوني طولت عليكم، الفيديو خديه قريب ربع ساعة، لكن نوريكم حتى الورشة. هو ما هيش ورشة، هو جراج بوي الله يرحمه صغير يعني نستفيد منه. هذه نيسان زد محرك 8 ان شاء الله بنركبه لها، محرك بيم ان شاء الله ربك ييسر. ترابن وتابتا تناية، عدة بسيطة جدا كينغتوني فورس، يعني يدوب الحمد لله. ترانج الصواريخ والترابينوات كنت الحام صغيرة، الحمد لله ماشي. ونستفيد من الوقت يعني، لما نروح من العمل نجي نكسد هنا، يعني عادة ديما موجود في الجراج هذا. اللي عنده استفسار بالخصوص يتفضل. طبعا أنا متأكد إن في ناس خير مني وفي ناس يعني عندها أفكار خير مني، لكن الحق في اللي يبخل إنه يعطي المعلومة. أنا اللي عندي نعطي فيه، ما عنديش مشكلة، ونتعلم. ممكن توا حنلقى ناس حتعلق لي وحتصلح لي أخطائي، وممكن تنورني وتعطيني أفكار جديدة. أنا نتعلم ما عنديش مشكلة، أصلا ضروري من الإنسان يتعلم. وإن شاء الله تستفيدوا من الفيديو، إن شاء الله تستفيدوا من الفيديو، تشوفوا الناس كيف تفكر، الناس كيف تخدم. قد أنت تشوف الفيديو ما أنت ممكن ما تستفيدش منه، لكن حاول دير له شير، لعل وعسى يعني تلقى إنسان تاني مستحق المعلومات هي. يعني تو خصوصا جماعة السيارات النافطة زي البورتر والبانجو وكل شيء، هذم يغيروا فيهم يحطون في محركات بنزينة، فنشبح في مساوئ في الخدمة، فهمتني. منها يحطوا في محرك الصيني هذا متاع تويوتا الفور واي، وهو محرك قصدي ضعيف، قداش حصان 80 ولا 100 حصان كان طار، وكان يحطوا محرك انجكشن ولا حاجة. لكن هيك ديما نفكر احنا واحد دار حاجة نديروا زيه، ما نحاولوش نطوروا من روحنا. فالفيديو هذا ممكن يوصل لحد يستفيد منه،
ويعني أي حد عنده استفسار، عنده ملاحظة على شرحي، أو إنه يبي توضيح على أي حاجة معينة، يتفضل، ما عنديش أي مشكلة. وسامحوني على وقتكم، وليلتكم سعيدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.